في خبر مهم ورسمي، أعلن نادي النصر السعودي إقالة المدرب البرتغالي كاسترو من تدريب الفريق. تم اتخاذ هذا القرار بعد سلسلة من النتائج السلبية التي حققها الفريق في الفترة الأخيرة، ومن المتوقع أن يتم الإعلان عن اسم المدرب البديل في الأيام القليلة القادمة. وذكر النصر عبر حسابه الرسمي على منصة إكس: قررت شركة نادي النصر رسميا إنهاء العلاقة التعاقدية مع مدرب الفريق الأول السيد لويس كاسترو. وأضاف: مثمنين له كافة الجهود التي بذلها مع النصر ومتمنين له التوفيق. وتعادل فريق الشرطة ضد النصر إيجابيا بنتيجة 1-1 في المباراة التي أقيمت بينهما مساء الاثنين بملعب المدينة الدولي ضمن منافسات الجولة الأولى لمجموعة الغرب بدور أبطال آسيا للنخبة للموسم الجاري 2024-2025. وذكرت صحيفة اليوم السعودية في وقت سابق أنه اجتمع مسؤول النصر بالمدير الفني البرتغالي لويس كاسترو عقب عودة الفريق من العراق بعد مواجهة الشرطة العراقي، وتم اختاره بنهاية مشواره مع النادي. وأشارت الصحيفة إلى أن النصر يتفاوض في الوقت الحالي مع ستيفانو بيولي مدرب ميلان السابق، والذي كان قريبا من قيادة الاتحاد في الصيف الماضي قبل قدوم الفرنسي بلان. وغاب عن النصر السعودي كريستيانو رونالدو في أول مباراة بدور المجموعة لدور أبطال آسيا للنخبة أمام الشرطة العراقي بسبب إصابته بعدوى فيروسية. تابعونا للمزيد من التطورات حول تعيين المدرب البديل لتدريب النصر السعودي. هذا كان تقريرنا اليوم حول هذا الموضوع. شكرا للمشاهدة، ونراكم في فيديو جديد.